لبيك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني الحجاج، أخواتي الحاجات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بشرى لكم أحبتي، فالله الملك الكريم اصطفاكم واختاركم وأدلكم أنكم تقوموا برحلة العمر، ودعاكم باش تنزلوا عليه ضيوف وتلقاو في البيت ديالو وتنعموا بعطاياه الجزيلة. وهذا والله يعني أحلى شعور ممكن تعيشوه. كتحس أنك من الصفوة، أن الله سبحانه وتعالى اختارك من بين ملايين المسلمين باش يشرفك ويكرمك بحج بيته الحرام ويسهل لك أمورك. فما منعك شي ضعف صحة ولا قلة مال ولا كثرة عيال، فما أعظم كرامتك على الله سبحانه وتعالى وما أغلى مكانتك عنده. وانت أخي الحاج وانت أختي الحاجة، لبيتيو النداء واستجبتيو لدعوة الرحمن سبحانه باش تنتقل بجسمك وقلبك البلد الأمين، باش تناجي ملك الملوك. كتعلن تمك قدامه في هذاك المكان اللي ما فيه حتى حاجة كتشد للدنيا، ليس هناك إلا الله. كتعلن فكتقول: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. كيخرج الحاج مهاجرا في رحلة كتبدا من الله تعالى وكتنتهي ليله، وكيتحرك في خطواته على اسم الله. خلى الأموال ديالو، الأهل ديالو، الوطن ديالو، تجرد من ثياب الأخطاء السابقة والسلبيات ولبس الإحرام، الثوب ديال الطاعة والإيجابيات. خلى الشهوات ديالو، كيتنقل بين المشاعر بقلب خاضع وعين دامعة ولسان ذاكر كيترجى رحمة الله سبحانه وتعالى. والشعار ديالو في كل محطة من محطات الحج: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. نشيد الأحرار كيرددوا الحج فكيتردد في جنبات هذا الكون. كيطوف بالبيت باش يكون محور ديالو، يعني محور أفعاله توحيد الله عز وجل. وكيسعى بين الصفا والمروة وهو كيبذل الجهد في أنه يعني يحافظ على الأسرة ويسعى لبناء مجتمع سليم كما كانت هاجر عليها السلام. وفي عرفات كتفتح الأبواب ديال الرحمات الواسعة والمغفرة الشاملة من كل الذنوب. وعند رمي الجمرات كيرمي السلبيات بكافة أنواعها. وعند الذبح كيذبح الحاج والحاجات تيذبحوا كل مصدر من مصادر الشر والنواقص. وفي منى كيصوغ الحاج كيصوغوا أمنيات وتطلعات لواحد الحياة جديدة. أحبتي في الله، هذه المعاني وغيرها من أسرار هذه العبادة العظيمة مهم جدا أننا نعرفها ونفهمها باش نتمكنوا من أداء هذه الفريضة وحنا يعني واعيين من داكشي اللي كنعملوا، وكنستشعروا أيضا الحكمة من كل نسك كنأديوه باش نكسبوا خيري الدنيا والآخرة. بها كيمكن لنا نستمتعوا بالحج ديالنا كل استمتاع، وبها كتخفف علينا المناسك الشاقة، وبها كتحلى في عينينا وكتغلب الحلاوة ديالها مشقتها، وكنستفدوا منها أيضا أكبر الاستفادة. فبالتالي ما كيتحولش حجنا لمجرد حركات يعني لا حياة فيها ولا روح، وبالتالي لا ثمار ولا فائدة. فكنرحب بكم أحبتي في برنامجكم الحج رحلة العمر اللي غنوقفوا من خلاله إن شاء الله في كل حلقة من الحلقات عند محطة من محطات هذه الرحلة المباركة. غنذكروا الأعمال والمناسك اللي كيقوم بها الحج في هذيك الأماكن المقدسة، وغنحاولوا نكشفوا يعني على بعض الحقائق والمعاني ديال هذيك الأعمال والمناسك. كنترجوا من الله العلي القدير أنه يعينكم أنه يعني تمثلوا هذه الحقائق المعنوية باش تمكنوا بعد ذلك من أنكم تبدأوا بهذيك العملية التغييرية في النفس ديالكم باش ترتقوا بها في مدارج الكمال الإنساني، وانتم كتمروا بمختلف هذه المحطات وهذه المشاعر الربانية. فقبل شد الرحال أحبتي، قبل ما تشدوا الطريق، لا بد لنا من أننا نفهموا حقيقة هذه العبادة العظيمة وهذه الرحلة المقدسة. فالحج كيف كتعرفوا أحبتي هو ركن من أركان الإسلام، وهو الركن الوحيد اللي كيتضمن يعني جميع العبادات وكثير من الآداب. ففيه توحيد لله والإقرار بالعبودية له وحده، فيه الصلاة، فيه الصيام، فيه الصدقة، فيه الذكر، فيه الدعاء، فيه حسن الخلق. فالحج يعني في الحج كيتجلى كمال الدين. ففيه نزل الله سبحانه وتعالى
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الفضل ديالو عظيم أحبتي، والثواب ديالو كبير، كيكفر الله به الذنوب العظيمة وكيضاعف فيه الصالح من الأعمال. فقد قيل أن كلمة حج يعني حرفان، حاء وجيم. فالحاء حلم من الرب يعني عفو وصفح، والجيم جرم من العبد يعني الذنب ديال العبد. فمن حج البيت فقد أدخل صغير جرمه في عظيم حلم الله. الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول لعمرو بن العاص رضي الله عنه، يقول له: أما علمت يا عمرو أن الإسلام يهدم ما قبله، وأن الهجرة تهدم ما قبلها، وأن الحج يهدم ما قبله. بمعنى أحبتي أن الذنوب اللي ارتكبها الإنسان في حياته كلها ولو كانت جبال من الذنوب والسيئات، يكفي أن الإنسان يمشي للحج ويرجع وقد محيت كل ذنوبه. سبحان الله، كتصبح صحيفتك بيضاء نقية، كترجع مولود جديد. كيف قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. فهذه بشرى لكل حاج. إلا قصرتي فيما مضى فهو سبحانه غيخلقك من جديد وغيسويك بديك القدرة ديالو الربانية في صفاء ونقاء عجيب، وغيقول لك: يلا ابدأ حياتك من جديد، يستأنف حياتك من جديد. ثم الحج أحبتي هو تفرغ في أوقات خاصة وأمكنة معلومة. لاش كنتفرغوا للعبادة والذكر والعزم على التقوى والبر. بمعنى كنتفرغوا من الشواغل ديال الدنيا وكنتخلصوا من العوائق اللي كتحول بين الإنسان وبين أنه يسلك طريق الآخرة. هذا هو الحج أحبتي، كيمثل الرجوع الله، كيمثل الارتقاء بالإنسان نحو الله، كيمثل هذيك العودة للفطرة. فتيولي كيشوف يعني الحاج والحاجة كيوليو يشوفوا يعني واحد النظرة جديدة لحياتهم ولنفسهم وللناس. وهذا المعنى ما كيتحققش أحبتي إلا ما تمثلتيوش يعني الإحسان في القصد والنية بإخلاصها لله تعالى وتصفيتها من الشوائب. فقبل يعني ما تحج أخي الحاج وانتي أختي الحاجة، تأكد أنك واعي تماما بما تفعله وعلاش كتفعله. وغنرجع نعاود نفصل في هذه النقطة لأنها مهمة جدا. هذا المعنى أيضا أحبتي ما كيتحققش إلا ما تمثلتيش انت أخي الحاج وانتي أختي الحاجة يعني الإحسان في أحوال كلها، قياما وقعودا وعلى جنب. بمعنى أنك تكون ذاكر لله وفي خدمة الله. وهذا أمر سبحان الله ميسر تماك في هذاك المكان. حيث علاش؟ لأن كل شيء تماك يذكرك بالله ويدعوك أنك تكون مع الله. والشيء اللي تيجعلك أخي الحاج وانتي أختي الحاجة على حال الإحسان أنك تعلم أن الله سبحانه وتعالى راه كرمك لما دعاك البيت ديالو وجعلك من الوفد ديالو باش تعبدوا وتذكروا وتشكروا وترعى الحرمه ديالو وما يشوفكش في البيت ديالو منشغل بشي حاجه اخرى من غيره. فالحج احبتي هو يعني مجاهده للنفس من اجل انك تبلغ ذيك الهدايه الكامله والوصول لاعلى درجات العابدين. كيقول الله سبحانه: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والأصل في هذا المعنى أحبتي ما روي عن أمنا عائشة رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ فقال لها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال لها: لا، لكن أحسن الجهاد وأجمله حج مبرور. وكيقول ابن حجر يعني سماه جهادا لأن فيه مجاهدة النفس. فمجاهدة النفس في الحج أحبتي كتمثل يعني في ترك كل مظاهر ديال الدنيا اللي تعود عليها الإنسان في حياته العادية من ماكلة وشراب ولباس ومركب وفراش. ولما كيذوق وكتذوق النفس هناك طعم الإيمان، كتذوق معها طعم الغربة في هذيك الحياة المادية اللي فرقتها ولو لحين، فكينتج هناك يعني قرار العودة للحياة العبودية اللي متمثلة في الذكر الدائم لله تعالى. مجاهدة النفس أيضا أحبتي في الحج كتمثل في الصبر على مخالطة الناس والصبر على أذاهم ومراعاة حرمتهم. وغنرجع أيضا نفصل في هذه النقطة كتير. مجاهدة النفس أيضا في الحج أحبتي كتمثل في صبرها على أنواع الطاعات وألوان القربات من صلاة وطواف وسعي ووقوف للدعاء والذكر والنظر للكعبة المشرفة. وهي بفضل الله يعني متنوعة باش الإنسان ما يسأمش ويمل.
فانت اخي الحاج وانت اختي الحاجه، الا جهدتي نفسكم، الا جهدتي نفسك فانك تجيب هاد الطاعات كلها، رجعتي وقد صارت ارضك امنه بحال ارض الحرام، وصارت كل ارض انت فيها مسجد حرام، بمعنى انك تكون في طاعه في كل وقت وحين، يعني طاعه لله سبحانه. ثم هناك نوع آخر من الجهاد أحبتي في الحج، وهو الجهاد بالمال. وفيه قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله، الدرهم ب700 ضعف. فعندك أجرك على الأكل ديالك والشراب ديالك والكسوة ديالك والركوب ديالك، ومعها زيادة هي من فضل الله سبحانه وتعالى عظيمة. يقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: ويخلف عنهم ما أنفقوا ويضاعف لهم الدرهم ألف درهم، والذي بعثني بالحق الدرهم أثقل من جبلكم. فهنيئا أحبتي اللي فهم هذه المعاني واستحضرها في الحج ديالو. فالفهم هو يعني أول الحج، والفهم يخليك تشتاق. فالحج شوق وقصد، شوق كيفيض في قلب المؤمن إلى ربه وخالقه، وقصد المشاعر المقدسة باش يفرغ عندها المؤمن هذيك الأشواق ديالو، ويطيح الدميعات ديالو، ويتعلق بأستار الكعبة المشرفة متضرعا إلى الله أنه يشمل الوعد النبوي: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. فالله سبحانه وتعالى جعل مشاعر المقدسة باش تفيض عندها أشواق المؤمنين إلى لقاء الله. جعل الله البيت الحرام ومقام إبراهيم وزمزم وصفا والمروة وعرفات والمشعر الحرام ومينا، هذه كلها أماكن لزيارته سبحانه كتزوره. فلما كتقصدها انت راك كتقصد الله عز وجل، وكتزوره وانت مشتاق إلى لقاء الله عز وجل والتقرب له في بيته اللي اختاره. والمحب كيشتاق لكل ما هو مضاف لحبيبه، والبيت مضاف الله عز وجل. فقد قال سبحانه: وطهر بيتي للطائفين. وجعل سبحانه الأفئدة يعني تهوي إليه استجابة لنداء إبراهيم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم كطرح القلوب، يعني مشتاقة منقادة منجذبة إلى الحبيب الله سبحانه. ثم الحج أحبتي هو تذكير لنا بأننا أمة وحدة، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. كيوفدوا الحجاج كيجيو من كل فج عميق في واحد المشهد مهيب، النشيد ديالهم واحد والذكر ديالهم واحد، قبلتهم وحده، كيطوفوا جميع بالكعبة المشرفة وكيوقفوا جميع في وقت واحد ولحظة واحدة على يعني جبل عرفات. الكل كيتجه الله سبحانه وتعالى بالطلب ديالو بكل لغات ديال الدنيا وكل لهجات الأرض سبحانه، ما كتلتبسش عليه الأصوات واللهجات وما كيشغلوش طلب عن طلب، وعد الجميع بالإجابة وتحقيق رغباتهم. الطلب الرئيسي ديالهم هو عفوه والمغفرة ديالو ورضوانه. وقد جاء في الأثر: أما خروجك من بيتك تأم البيت الحرام فإن لك بكل وطأة تطأها راحلتك يكتب الله لك بها حسنة ويمحو عنك بها سيئة. فكل خطوة كتخطيها راه ربي سبحانه وتعالى كيكتب لك بها حسنة وتيمحي عليك سيئة. وأما وقوفك بعرفة فإن الله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا فيباهي بهم الملائكة فيقول: هؤلاء عبادي جاءوني شعثا غبرا من كل فج عميق يرجون رحمتي ويخافون عذابي ولم يروني، فكيف لو رأوني؟ فلو كان عليك مثل رمل عالج، وهذا رمل عالج واحد الموضع في البادية، أو مثل أيام الدنيا، أو مثل قطر السماء ذنوبا غسلها الله عنك. وأما رميك الجمار فإنه مدخور لك، يعني ربي سبحانه وتعالى كيخبيه لك. وأما حلقك رأسك فإن لك بكل شعرة تسقط حسنة، فإذا طفت بالبيت خرجت من ذنوبك كيوم ولدتك أمك. أحبتي في الله، كل ما ذكرناه يعني عن الحج كيجعل منه عبادة من أفضل العبادات. فقد روي عن أبي حنيفة رضي الله عنه أنه كان تفاضل بالعبادات قبل ما يحج، فلما حج فضل الحج على العبادات كلها لما شاهده من هذه الخصائص ديالها. فإلا كانت هذه الرحلة الإيمان يا أحبتي بهذه القيمة وهذه الأفضلية، ولما كانت هي رحلة العمر وتقدر ما تكررش الفرصة مرة أخرى وتقدر تكون التجربة الأولى والأخيرة، فالله سبحانه وتعالى فرض الحج مرة واحدة في العمر. من هنا لازم علينا أحبتي أننا نستعد لها
ونفحذوا الهمه ديالنا ونتجمعوا الطاقه ديالنا، نتحزموا كيف كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا، ونستعدوا باش نأديو هذه العباده العظيمه باتقان واحسان، ونوجدوا لها الزاد المناسب. ونتلقاكم ان شاء الله في الحلقه المقبله بحول الله باش نحدثكم عن الاستعدادات لهذه الرحله المباركه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك